شكو شبيجن؟ شنو ناقصين شباب؟ بابا لا تزحفن، كافي زحف، انه يتكتلك مو بس بنات يزحفن حتى ولد. نكتب لها عمي بطلن زحف، انت بنات عيب. والله لو تحكي من البشر يعني ذني شنو من بشر ذني؟ لك انت هم بنات. يا الله اللي تكتلك انه حتى قرايه ما تعرف تقرا، بعد كاتبه. شنو خلنا نحكي بصمة. الو بابا تفضلي شكو؟ بابا لا تزعفه والله عيب عليك، والله العظيم عيب يا اخي، استحن شوي، شنو ما عندك كرامة؟ ما عندك كرامة عيب بابا. بصمة يلا بابا لا تزحفين علي ترى ما وافق اني. يلا على خاطرك وافقت والله. وين راح علاوي؟ لك علاوي وين الضلع؟ خل اتلوق له شوية. خل اسحب العلاوي، عندي مصلحة يمه. زاحف لك اني، قوم تلقاني، اي زاحف لك هسه. خلاص من البنات الزحف يوم على رسه. انا بنسحب العب لعب على الفيس اسمي كتب. اصرف لك ايه؟ هذا المخرج. اخوي علاوي شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ لك هاي لفت الاغنية مخصوص لك بالله العظيم ابو علاوي. دولار بجيبك. لك ابو حسين. بس اقول لك شغله، ما خلتهاش؟ لا تاكلني. مو انت لك انت احبك انا اموت عليك تدري بيه. يا اخي هسه درينا البنات يزحفن على عيني وعلى راسي. اطب لك تقول لك انت متزوج؟ قلت لها لا. تقول لك انت تحب؟ قلت لها لا. يعني شنو هذا طبع البيهن؟ شنو هذا الطبع؟ طبعا انا حبيت بنيه. وش اسوي لك؟ اسمها لينا. السلام عليكم. يا بنت شنو هذا السؤال عليك بالمنطقة؟ شكو؟ يا بنيه تشوفني تقول لي تعال جيب لي علاوي. هذا مين هذا؟ وداعتك. انا ما بدل لينا والله. لينا من هي؟ مالك شاف. اخوي اسمها مو لينا يا غبي. لازم تدخل. شو هيك؟ اسمها مو لينا. شو اسمها؟ اسمها ليندا. ليندا؟ ايه. هاي شنو مسلسل مال عندها؟ هي هم صح. حبيبتي مالك شغله بيت تتدخل. اي هاي ما اتدخل يلا. ها؟ المهم هسه بنات المنطقة كلهن يريدون. حبيبي اي وحده تجيك. اقف اقف انت مجالك انت مجالك ما عنده منو؟ علي سمير؟ ما عنده. مو احترمتك زايد اني انت مجال. هذا منين هذا؟ مو بالخاص. هذا المخرج. بس خل اكمل خل اكمل. المخرج مالتنا مو بالخاص. بالمنطقة يا تلزمني. وداعتك. متزوج عنده 8 جار حتى يكون هني. عنده؟ والله. شنو فريق مال طوبة عندك؟ لا عندي. نرجع لموضوعنا على الزحف. الله ياك سيوف يا حبيبي. اقول لك من صرقوا منين هذا اللي جاي؟ سيف صاحبنا انا صار لي ساعة اتلوق لك. طبعا احسن صديق عندي هذا. هسه كافي مو حتى ضجت من اللواقه، صار لي ساعة اتلوق لك. قول. اريد السيارة مالتك تطلع اليوم. يا سيارة من البي ام مالتك. شو اسوي بيها؟ شو اسوي بيها؟ ابيع بيها مي، غير اريد اطلع بيها عندي موعد. عندك موعد وين؟ انت شو عليك ويا اختك؟ ويا بنيه. يعني بدها تسحب؟ لا والله كفي لك. لا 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 هسه سحبت عادي، لك اسحب انا بنيه ما اسحب. يلا فضني. خادم صغير. بس انا راح اعطيك بعد شمس بيها اثنين، واحد مال الفتاة وواحد مال التزويج. بيها رومانتات اثنين. اي اي يعني شنو سيارة شحن؟ لا لا. اي المهم مالتها اذا رجعت لي بيها باتري ناقص. اي ولو تاير طاق. اي طق طق الوجه. خابقه بكتابتك بهاي الحديقة على عيني وعلى راسي. باوع لا تضرب. راح يالف لي يعني بال 76. لا ما وكل الطاقات جوا. ما بيها لا. خليني محترمك. اعطيني السويتش. بس خليني مضرب وياك شوي. مضرب. اي شنو قرايبك جاي علي على الخاص؟ قريب يعني عادي شعب ديمقراطي. اعطيني ال switch عمي، اعطيني ال switch حتى لو صادق اختي دي شيء بالبيت روح خذ رقمها. اجيب لك رقمها؟ جيبها يلا اعطيني ال switch. كافي احترمتك زايد انا. يابا انت شنو هاي؟ لك بنات المنطقة يا تلزمني تقول لي جيب لي علاوي، والله خبلتني انت. منو توني كروز؟ علاوي راح معلمك ترى. لا يا ما قالوا لي انت يا علي ما اريد اي واحدة عمي، بس لينا انا بالي لينا بس بالي بس لينا. عليكم السلام وبركاته حبيبي. وين بنزين عبيت لها ولا ما عبيت؟ سويت لك عبيت لها بنزين وخليت بدلت لك الدقيق كل شيء سويته. انت سحبني هناك والله دب معي صاحب. بس اريد اقول لك شغله يابا تحكي. هذا مو اريد اقول لك خبر فانا ما اريد يصدق. لينا ايش ترى؟ اسعوف لينا مو اكو خبر دقيقة بس لا تنصدم. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على اشرف المرسلين. شو الصلاة سيدنا؟ مو صوتك انا جايب لك اياه بالبطيء. اخوي السيارة مالتك اندعمت بقى بس ال switch وانا رايح امان الله. مبروك حبيب علاوي يا ابو صالح. يا ولد صالح حبيب علاوي. وهذا ال switch ابو طنينه. انا اصلحها. موجوع قلبي والتعب.